الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله. الدين مصطفى. بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله. الدين مصطفى. بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله. بالدين ملكنا. بسم الله بسم الله. الله ملكنا. بسم الله بسم الله. بالدين ملكنا. بسم الله بسم الله. وأجمع عمتنا. بسم الله بسم الله. بحي جهتنا. بسم الله بسم الله. وأجمع عمتنا. بسم الله بسم الله. بحي جهتنا. بسم الله بسم الله. الله أكبر. أذن وكبر. الله أكبر. أذن وكبر. وقول يا رب النصر تكبر. بسم الله. الله أكبر. بسم الله بسم الله. إلى أخي بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى أخي الفاضل، وإمامنا المؤمم، هذا أمر الله، لأن المثلث لكل منا له فيه مقربة. وهذه المقارب تنهي إلى ما يسمى بالسلام. ورأيت فيكم أهل السلام، ورأيت فيكم خير أئمة وخير جند يعوا ما يفعلون من خلال الإيمانيات الفطرية القائمة على ما يسمى بالأحلام، أي مثلث قائم على ما يسمى برؤية رقم 1، 2 حلم، 3 كابوس. ونحن على هذا المثلث كمقياس سائرون خلفكم يا أئمة الأمة، وكل منا يعي ما في قلب الآخر من خلال المقياس. فلم أجد ما أثني عليك وعلى إخوتي في الله الأئمة أمثالك، وكنت خير إمام لهم. وإلى الأخوة العلماء، نحن لكليكما خدام المثلث، من سبقونا بالإيمان والآن واللاحقين مع مراعاة وضع الديمومة اللي الكل بيبحث عنها ولا يعي أين هي، ولكنها مقياس، ولكل منا مقياسه أي مقياسه. فمن خلال هذا المقياس نرى أنفسنا خدام لمن سبقونا بالإيمان والآن والقادمين. وبورك الله لك فيما قلت وفيما ستقول، وثبتك الله على القول الثابت وقول الحق، اللي نكن بك وأنت بنا من المستعانين البارين. فلا أجد ما أثني عليك خير ما أثنيت علينا به، وهو ثناؤك من الله سبحانه وتعالى، وكان قدرك ورأيت أنت بذاتك.
وكل منا يرى قدره، ولكن لكل مقدار قدره، وأنت تعي هذا القدر، وتعي أن هذه الشجرة التي أولتها في الأحلام أبارك لك فيما قلت، لأنك تشكل لنا خير وجهه وخير رسول، أي خير إمام، والكل أئمة بمقدار إمامة، والكل أئمة بمقدار علم، والكل أئمة بمقدار رب أسرة. ومن خلال هذا المثلث نغزو قلوب الأمم كافة قبل أن نغزو أي شيء آخر، لأن يكمن هنا اللغز أي المفتاح، لأن هذا القلب يشكل النظام، مفتاح المنظومة، وأنتم القلب، ونحن نجاهد معكم في الله ومن الله وإلى الله، ونذكر رميت وما رميت ولكن الله رمى، يرمي بأيدينا ويرى بأعيننا، يرسلنا حتى نرى ماذا رأيت خير صدقت، ماذا رأيت شر صدقت، كلاهما صادقة، لأن كل منا بحث على ما يهواه وأخذ إلهه هواه. من خلال هذا السوق اللي بنتسوق نحن الجميع منه أئمة وعلماء ولهذه المنظومة كافة ما يسمى كبري يعرج ويعبر من خلاله، أي مقياس يؤدي إلى العبور، وأنت تعي الكيفية القائمة على ذات ما أقول، لأنك وضحت إن أنا لابد إني أوضح أكتر من كده، وبناء عليه هنتكلم بالعربي كما خلق الله سبحانه وتعالى الأرض والسماوات عربي ينطق بالعربية، إلى أن نعي أسفلهم وأعلاهم، ولكن لما ذكرت يشكل مقياس أولي، أنت رأيت نفسك من خلال أفقه المبين كنوات للأئمة، والآخر يرى نفسه أنه مهد لأنه بينه وبين المقياس. ونذكر في البقرة اضربوه ببعضها، فعندما يقف أمام شجرة أباه آدم ويرى خلفها نور أباه ينوب عن رب العرش العظيم من خلال النصيحة وبورك من في النار. فلكل منا مكيال، ولكل مكيال مقياس، والمقياس أنت تعي مكانه ولا يأخذ مقياس أحد، وأنت تعي أن لا يملك هذه المنظومة إلا الله سبحانه وتعالى، أي صاحب الأمر. فيا خير إمام أنت مقياس، خير مقياس. وسبب تسجيلي لك هذه الحلقة خاصة بصفة خاصة، لأني أكن لكم ما في نفسي الكثير، لأني فقت متأخر بالنسبة لكم جامد، وبناء عليه أنا اعتذرت، وتقول لي لا تعتذر، أنا لا أجد خير منكم أعتذر له عن تأخيري. فنحن الجميع يا إمام الفاضل لك مني أنوب عن خير أحبابك ينوب عن خير خالق السلام. ومن معك من أهل العلم نحن لك ولهم خدام. بمقياس كلانا وإياك نعيم.
وأتينا للخدمة حتى نكون مستجابين الدعوة، حتى تصيب من سبقونا بالإيمان ووضعوا لنا نواة الإمامة مقياس الذرة تشكل نواة الإمام، العنصر المصلين، الشعبة من يسكن داخل البيوت بقانون امكثوا في بيوتكم مثلث 3 أيام. في خلال هذا المثلث يكون سمع ما يرضى عنه قلبه ويطيب له خاطره يعلن به أبناؤه. يبقى هنا نرى النواة، الإمام، العنصر، المصلين، الشعبة، الأم اللي في البيت بأولادها. يبقى الطاقة الثابتة الإمام، وخذ ما شابه من كل مقياس مكيال، لأن الشجرة منجبة. خير أئمة وإلا ما ذكروا، لأن دي بذرة تستكثر ولا تقل، مباركة، بوركت من قبل الله. إمام نواة أئمة. مهد نواة أئمة. وأنت تعي وأنا أعي من وكيف وإلى أين المهد. فكل منا يعي المقياس، والكل إمام بمقياس ومهد بمقياس، لأن وضع هذه المسميات لها ما يسمى بورثة يرثها عباده الصالحين، أي الصالحون إلى أن يأتي صالحين. الزوجين صالحون، الواو تعمل هنا في صمت، مع الله وإلى الله، مع عباد الله المصلحين بالسلام في الأرض، بحرف واحد وليست كلمة يوقف بها حروب، ولكنه حرف يوقف حروب ويضع ديمومة السلام، أي بداية اللانهاية، سلام قائم على علم. فنرى من خلال رسالتك اللي نكن لها كل الاحترام أشكر لكم أهلي وإخواني في كل بقاع الدنيا، نواة الدين المؤدي إلى عليين مقياس عليون، لأني أرى عقول ولب قد ارتقت، وبناء على هذه العقول أي نواة هذا اللب سنرتقي لهم بالحديث من الله وإلى الله في الله حتى نتحد. مرة تكون بداية اللانهاية مقياس بقانون الديمومة. وأنت تعي ما ذكرت من مقياس إمام ومهد ورسل وأنبياء أعطانا النواة، وأنت تعمل من خلال هذه النواة. فخير وجهة وخير مقياس هم فئتان التقتا: فئة العلم اللي تشكل نواة، والحكام نواة عنصر، والشعوب تشكل الشعبة. وبناء على هذين الزوجين أدعو كثالث لهما بتقوى الله، اللي ستكون لنا مقياس بداية اللانهاية، ونتبارك ونبارك بخير جند أمثالكم من المقدسيين، أي المقدسيين، المقدسيون والأردنيون والسوريون والعراقيون والباكستانيون
وكل بقاع الدنيا من أمريكتان دول متحدة ودول متفرقة. نحن أمة واحدة، وآن الأوان أن نتحد، لأني أرى لب لن أتوقع ما رأيت من خلال معارجك أيها الإمام. وبناء عليه أصلح معكم الحديث القائم على علم ومقاييس، تسمى خادم ولست حاكم، بقانون خدام ولسنا بحكام، جند ولسنا بحكام، كمقياس جند. ترانا من الله خير جند، كما رأينا خير إمام وخير مهد وخير صاحب أمر وخير وخير وخير، من خلال ما يكمن في نفسي مما قرأت، فلا أجد ما أشكركم به خير ما ذكرتم من شكر. وجعلكم الله بصيرة الأمة، القلب المبصر، المنبه للعقل، وكلاهما يتفق إلى أن يري الكذب، حتى يكون لنا سيدنا وأخونا الأكبر يونس مقياس، إلى أن يعي الكل كما ذكرت. عندما يخلق فيسمى مرسل. أمال هو جاي لوحده؟ طب جاي ليه؟ يبقى خدنا ما يسمى استخلاف الاسم، بما ان الانبياء خير خلفاء راشدين، فنحن نرث منهم الصفه والسمات البشريه، الصفه الربانيه من خلال القانون، والسمات البشريه حتى نعي ان من يقع في خطا يتالم، كذلك العذاب بمقياس الشوكة تكون لنا بداية الذرة المؤدية إلى ما لا نهاية كمقياس. فنرى من خلال المثلث أن الدين المعاملة، وأذكر لك في المثلث الواقع من خلال الحكم الحاكم، بما أننا شركاء لا أجراء، ولكننا استهنا بعضنا البعض، وهذه كانت هي بداية اللانهاية في المصيبة القائمة على سوء السوء وليس خير السوء. أرسلنا لمن قالوا وخيمة، لا وخ، لأنها متجددة، ولكن هنا يكمن الوخ. أرسلنا مجتهدين لأنها تشكل نواة العلم للأمة، أي العلم لا يحتكر، العلم للجميع، ونتنافس من خلال شرف العلم على من يعرج ويأتي لأخاه بخير هدية من خلال المقياس، لأنها تشكل هدايا ورحلة. نوع الهدايا اللي سوف تحملها من هذه الرحلة إيه؟ جنت عروشها ومالها وأبناؤها، ولكن لا تعي عن معنى حرف، يكون لك مقياس ميراث تمكين في الأرض، مقياس ملكتها وذهبت منها فقير، لأنك لن تتدبر في حرف، والألف حرف واللام حرف والميم حرف، وكل حرف يشكل نواة، وكل نواة ب10، حتى نعي أن الواحد مقياسه 10. ونحن الآن فيما يسمى ثلاثي الأبعاد،
وداخلين على ما يسمى رباعي، لسه في مشوار كده يعني حتى تعدي رقم في دهولة كونية إلى أن نصل لتكامل نواة المنظومة الرقمية. فال3 تريليون سنة و11 يوم عد على العداد، اللي لا يعي علمه إلا خير ملائكة كانت تتلخبط من كيفية دعاء الصحابة والأنبياء خير خلفاء راشدين مورثين، لأن خير خلفة وخير رشد العلم، لأنه من يهدي إلى الصراط المستقيم. وحينما نرى الصراط المستقيم يكون لنا خير تجارة، يكون لنا خير علم، يكون لنا خير اقتصاد، يكون لنا خير مقياس. فعندما توعى صاحب مصطلح وخيمة أستاذنا الفاضل أنت تعيه كما ذكرت، الكل نكن له الاحترام، لأن لا يوجد له أحد دون مساوئ أو مساوئ دون حسنات. كلانا مبتلى، ولكن لكلاهنا أو لكلاهما مقياس، أو لكلانا مقياس. فهذه نراها كتب في الأفق المبين من المشاهير. ما تقدرش تجمع عينيك وما تقراش هذا القرآن خلق الله اللي يشكل أحياء كونية، وطواه لنا طي السجل للصحف نقرأه إن لم نتدبره من خلال فاعل ومفعول ورد فعل، ويكون لنا مقياس كمثلث. فبما إن المثلث ليس له من أسرار، لأنه خادم لمن ذهبوا والآن والآتين مع مراعاة وضع الديمومة، أي سوف تعمل خير دائب، أي بشكل متجدد مع دوام وجه الله الكريم خالق هذه العناصر اللي أنت تصيب من خلالها بدعاء قائم على علم له معراج ومقياس نسبي رقمي حرفي، رقم من خلال البعد وحرف من خلال المسمى المكان. فعندما نذهب إلى أولي الأمر، عندما علم من أين وإلى أين، الجميع يرى قرآن الله المطر طي السجل للصحف بشكل أحياء كونية بشرية، وتشكل آيات عظيمة انشقت من خلال هذا القرآن، من خلال الفلق أي الخلق، وخلق من تراب حتى يتدبر ويعي ما نقول، لأنه كان المفروض أن ينطق بهذا الكلام، لأنه وقف أمام الشجرة وانتظر ماذا؟ اضربوه ببعضها، له مقياس أنت تعيه ونحن من الله نعيه، وأنت تعي أننا نعي كما نعي أنك تعي، بقانون أنتم، لأنكم خير فعلا ما أنجبت الأرض والسماوات، بقانون خلفاء راشدين، والخليفة خير من يستخلف من خلال المعادلات النسبية القائمة على لا حكر بعد اليوم، العلم للجميع حتى نكون لهم مقياس. هنا يكمل الوصف، وبناء عليه بما أننا نريد أن نفيد الأمة، والموضوع ليس بهين لأنه يشكل نواة علم أنجبت وأثمرت وفاض ثمرها، وأقل ثمرة مقياس لإحياء مع مراعاة وضع الديمومة في مجال ذري، في مجال ضوئي، في مجال كوني، في مجال الزمني، في مجال أنت تعي ما أقول، لأنك خير إمام تترجم، خير مترجم ما أقول.
أنك وأنا وهو بقانون فرض كفاية، من وقف أمام الشجرة اللي تشكل له أب، ومنا من رأى نفسه فيها مقياس ومقياس ومقياس ومقياس، وكلانا يعرج في بعضنا البعض لأننا نفر واحد، رجل واحد جمع رجال، نفر واحد جمع أنفار، نفر بقانون استنفار وضع في دستور الخطة الخمسية. على الله أن يهدينا ونكون لأهلنا وأهلنا في بقاع العالم مقياس بكل ديانتهم، نعود بهم إلى ما يسمى تقوى الله. من هنا تكون بداية اللانهاية من خلال وضع علم نافع وإمامة نافعة ورسالة نافعة ونبوءة نافعة وهداية نافعة، والكل بقانون فرض كفاية ضرب بما يسمى ببعضها أي من البقرة، حتى نعلم أننا من مكونات هذه الماء، من هذه الدماء أي الدم ولحم، يطلع من بين فرسها من بين دمها ولحمها لبن. وأنا شرحت كيفية التحليل، الكون العظيم اللي وضعه لنا مقياس في خير أنعام